عايز تقول له حاجه يا كابتن بركات اخيرا، يعني تدي له حاجتين كده ولا حاجه؟ والله لا يعني انا يعني كان ليا موقف مع عماد متعب. اتفضل يا نجم. اكيد خلاص بقى عماد، يعني اكيد ما فيش زعل ما بيننا يعني. لا يا كابتن اتفضل يا كابتن. بنلعب ماتش في المحله وبنسخن حلو، فالجمهور بص هاري عماد متعب شتيمه. فهاري باسم حد معين. يعني باسم حد معين. شتيمه شتيمه شتيمه. فانا ساكت، انا ما اعرفش مين اساسا بيشتمه ومين ولا. فانا بالنسبه لي الموضوع مش في دماغك. فالمهم ايه، هو الشتيمه موجهه لعماد، فانا كنت رايح لعماد قلت له إيه؟ بقول لك ايه يا عماد، هي الاسم العميل اللي بيقوله ده ما اعرفش إيه؟ قال لي ما اعرفش هما بيشتموا مين. تمام. بعد ما راح عمل كذا كذا كده رجع، فرجع متنرفز اكتر بشويه. قلت له في ايه؟ قال لي لا اصل خد بالك الاسم دوت اسم امي، اقسم بالله ده لو بيشتم امي. قلت له يا ابني انت عبيط، ما بيشتم امك طبعا، ما بيشتم امي. ماشي يا بركات يعني. حبيبي يا عمده، حبيبي حبيبي. ها بركات؟ ايه؟ مش فاكرني بتاعت قبل نهائي افريقيا؟ بتاعت ايه؟ قبل نهائي افريقيا. اللي هي طب ما تقولها يا عم، احنا عمالين نقول ذكريات اهو. اهلي وزمالك. اهلي وزمالك بتاعت لما كان في المشكله كانت حاصله وكنت رحت المعسكر. مالو المعسكر ولعبت. ايوه بس كل ثوابت. بص هو مين اللي عمل لك الجون ده يا متعب؟ ايه مين اللي عمل لك الجون ده؟ مين اللي عمل قبل نهائي 2-0 صح؟ مش اللي انا طلعت بال... لا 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 مش ده. لا خلاص لا مش ده، مش ده قبل نهائي افريقيا قبل. لا لا مش ده، لا الثاني دوت ممكن يكون عماد كان مسجون ساعتها. بص عماد من ساعه ما نزل الملعب، بص شتيمه إيه؟ لا مش شتيمه بلا ايه، سوابق. عشان المشكله اللي كانت حصلت واللي حصلت سوابق. سوابق انا بقى ضربت عليه سبرنت اما جاب الجون. انا اقول له سوابق. رحت قلت له سوابق وحضنته. حبيبي يا متعب. يعني ايام والله ايام جميله وذكريات جميله، وعارف حتى في الصعوبات اللي كانت موجوده. اتفضل يا مؤاخذه يا عماد. عز ما كنت الاوفر يا عماد اهو ده، لو جايبين الاوفر اللي انا بعمله له حته الجاتو اللي على دماغ فضل. لو فضل محتاج يلف ولا يا متعب يا متعب، قول له اتعلمت منين الاوفرات دي؟ والله يا كابتن سامي انا خليك انا قاعد انا بره كتير قاعدين في الاستوديو مش عايز اولع الاستوديو. طب ما تجيب العجله وتيجي. لا بقول لك يعني ما عندناش كراسي ده كده هاجي لكم بكره. لا حبيبي يا عمده، شرفت ونورت ودايما بتشرف وبتنور عماد. ربنا يخليك. دايما متالق ودايما، وربنا يكرمك في اللي جاي في الخطوه اللي جايه ان شاء الله. يا رب يا كابتن. شكرا لك. توفيق يا عمده. توفيق يا حبيبي. لما تطلع فاصل عشان انا امشي بقى.